في شهر واحد بس السويس لعب تقريبا 4 مباريات مني نادي منتخب السويس ب4 هزايم متتالية. اعتقد كانت قمة الصعوبة على جمهور السويس وعلى كل المحبين في محافظة السويس. مفيش حاجة بتيجي من فراغ، لازم يكون في اسباب، ولازم احنا كمسؤولين ومجالس ادارات لازم يحطوا ايديهم على الاسباب والمشاكل. اهم سبل النجاح انك انت تعرف المشاكل وتعرف تتعامل معاها، لكن للاسف احنا دايما مغمضين عينينا تماما عن المشاكل. نادي منتخب السويس بيمر بازمه كبيره جدا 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 من عده مواسم. اساسها الرئيسي واساس كل حاجه انا بعتقد العدد المتعلق بالجمعيه العموميه. عدد الجمعيه العموميه قليل جدا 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 جدا، فمن السهل جدا ان بعض الافراد تقدر تتحكم في الجمعيه العموميه في مسانده او اختيارات بعض اعضاء مجالس ادارات او رؤساء الانديه او نائب الرئيس او امين الصندوق. فاعتقد ان عمليه الانتخابات دي عمليه صعبه جدا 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 في ظل مش هتفرز الافضل طبعا، وفي نفس الوقت بتستبعد من الانتخابات عناصر مميزه جدا جدا في خدمه النادي منها. وانا بعتقد ان دي يعني ده عيب قوي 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 ما يتقدم الكابتن محسن خليفه للسنه الثانيه على التوالي للانتخابات وما ينجحش في الانتخابات، نظرا لان الجمعيه العموميه العدد القليل ده بيقدر يتوزع على العدد اللي موجود لنازل انتخابات سواء رئيس سواء نائب. الكابتن محسن خليفه نزل السنه اللي فاتت نائب في منافسه مع الحاج محمود الريدي. الحاج محمود الريدي فاز في الانتخابات السنه اللي فاتت. السنه دي نزل على منصب الرئاسه مع الباشمهندس اسماعيل ومع الاستاذ ميدو هلال والاستاذ محمد صيام والباشمهندس اسماعيل بدره، برضه ما نجحش. وده طبعا ده وارد في الوضع الحالي، وارد ان هو ما ينجحش لان الاجواء غير صحيه. يعني انا ما بتكلمش على الكابتن محسن ككابتن محسن كفرد او لا، انا بتكلم على قيمه كبيره جدا جدا جدا. راجل اداري ناجح بشكل كبير مميز، راجل فني كبير، الهداف التاريخي للسويس، راجل رياضي بمعنى الكلمه يعني. لكن الجمعيه العموميه اتت بمجلس اداره يرأسه الاستاذ ميدو هلال. كان فعلا كل يطمح ان النادي يمشي بخطى ثابته، لكن اعتقد تغيير المدرب كان رحيل اشرف خضر والتعاقد مع عمرو انور ورحيل عمرو انور والنادي يجيب الكابتن مين فريد. طبعا الكابتن مين فريد في تلك الفتره مظلوم جدا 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 هو والجهاز المعاون، لان الفتره دي فتره صعبه. مش هو اللي اختار اللعيبه، الاجواء المحيطه بالفريق مش صحيه، الموارد الماليه مش موجوده. الفريق خسر 4 مباريات، 2 في السويس و2 في اسماعيليه. والاول مره 2 على ارضه. 2 في السويس و2 في اسماعيليه، و2 من 2 مدربين كانوا بيدربوا السويس قبل كده. اشرف خضر في القناه وهزيمه السويس 1-0، خالد جلال في السويس مع FC مصر او نادي مصر وفاز 1-0. اعتقد ال4 هزايم دولت بعدوا السويس بشكل كبير جدا جدا عن المنافسه. لكن انا شايف من وجهه نظري ان لازم بجد بجد نحط ايدينا في ايدين بعض ويحصل تكاتف بشكل كبير، لان انا شايف ان الموضوع مش بعيد. نجوم المستقبل عنده 32 نقطه، السويس عنده 23 نقطه. في حاله فوز السويس ب6 نقاط اللي جايين اللي هو الشرقيه في المركز الاولمبي المعادي، والمباراه اللي بعديها اعتقد جمهوريه شبين اللي هي المؤجله هي المباراه الوحيده اللي متبقيه في الدور الاول، هي الشرقيه والسويس. هتلعب يوم السبت في المركز الاولمبي المعادي ما بين السويس والشرقيه. في حاله فوز السويس اعتقد هيبقى 26 نقطه، الفرق بينه وبين المركز الاول 3 نقاط 6 نقاط. متهيأ الموضوع مش صعب في ظل الظروف الصعبه دي، الموضوع مش صعب، لان المركز الثاني سيراميكا كليوباترا 28 نقطه، في اول اسبوع في الدور الثاني هيلاعب نجوم المستقبل 32 نقطه. اي نتيجه فيها تعثر لاي من الفريقين وانت تحصل على ال6 نقاط، اعتقد المسافه هتقرب شويه، ولكن بشرط. عايز اقول حاجه، اتفضل. ما كان لك يعني اللي كان ليا في ال9 نقاط كان ليا 9 نقاط فرق، واصبح عليك اللي هو اللي عليا دلوقتي 9 نقاط فرق ما بينه وما بين. ليس بمستحيل ان يصبح لك ولا عليك، ممكن يبقى ليك ال9 نقاط تاني، بس بشروط. ايه هي الشروط؟
ان تسود الحكمه والتصرف بهدوء وحكمه مع الاحداث والعمل بمهنيه واحترافيه. ده نقطه مهمه جدا. يعني لازم يبقى في حكمه، لازم يبقى في هدوء، لازم يبقى في تصرف بعقلانيه شويه، والتحلي بالصبر من كل المنظومه، وان تتضافر كل الجهود ويتكاتف الجميع. يعني على المجلس الاداره ده ان هو يدعو كل المتخصصين في مجال كره القدم المميزين في مدينه السويس ومحافظه السويس، ويناقشوا الوضع الحالي بكل مساوئه، بكل مشاكله، بكل ايجابياته وكل سلبياته. ولازم يكون في صدق نوايا وعدم التخوين للبعض. يعني ما فيش حد يجي يقول ايه اصله الفرقه بتخسر نتيجه ان فلان بيتصل باللعيبه او رئيس النادي السابق. لا، انا اعتقد ان الباشمهندس اسماعيل بدره لا يمكن باي حال من الاحوال يرضى ان هو يتصل بلعيبه عشان لا لا لا، مش اخلاق الباشمهندس اسماعيل بدره. اسماعيل بدره قامه وقيمه كبيره جدا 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 جدا. ما حدش يقدر ينكر فضل اسماعيل بدره على السويس ابدا وعلى نادي منتخب طبعا يا السويس. كابتن احنا عارفين كلنا ان يعني هو محب لنادي السويس بالمجلس بالكامل. تمام. ولفوا مصر كلها علشان يجيبوا هذه المجموعه من اللاعبين. تمام. ولازم يبقى في منح الثقه للجميع دون اقصاء. كل دي انا بعتبرها روشته عشان نتعامل مع المرحله الموجوده. على كل فرد ان يعمل ما يكلف به فقط دون الدخول فيما لا يعنيه. تمام. يجب غلق كافه المهاترات والتربيطات والشماته وتصفيه الحسابات. اقفل الملف ده تماما. ويجب عزل اللاعبين تماما عما يدور من احداث وردود افعال، ويجب تهيئه المناخ السليم الصحي المناسب. توفير الموارد الماديه ضروري جدا في تلك المرحله. ضروره حصد الست نقاط القادمين مع الشرقيه وشبين ضروري جدا. طبعا الحاجات دي لو اتعملت اعتقد ان السويس هيخش المنافسه تاني وبقوه. حاجه المهمه، يجب تعيين مدير للكوره بكافه الصلاحيات، وعلى الجميع ان يتقبل كافه قراراته سواء كان جمهور او اداره او جهاز او لعيبه، ولكن بشرط ان يتم اختيار مدير كوره عشان يهيئ الاجواء لكابتن ميمي فريد والجهاز. ان انت برضو عندك مشاكل ما بين الجمهور واللعيبه. الجمهور طبعا معذور، إن كان في حلم كبير جدا جدا ان هو خلاص طبقه وصلنا او ادنى ان هو يتصدر، يعني. لكن الظروف كانت صعبه. وانا بقول لكل المحبين وعشاق النادي والجمهور ان انا اعلم مدى معاناتكم وحزنكم الشديد على ما يحدث في هذه الفتره. فنصيحتي لكم ان تتحلوا بالصبر، وان تكون ارائنا وتعليقاتنا بناءه لخدمه الفريق ومشواره في الفتره اللي جايه. ويجب على الجميع تحديد هدف واحد والكل يمشي وراه الهدف ده. ده من خلال ايه؟ من خلال نظام، من خلال الناس تقعد، من خلال مجلس اداره يحضر التمرين، يحضر المباريات، يساند الكابتن ميمي. كابتن ميمي من الخبرات الكبيره جدا جدا اللي موجوده في مجال التدريب في مصر، من الشخصيات المحترمه جدا جدا جدا. يجب مساندته. اعتقد في يعني هو محتاج بعض الوقت، لان هو جه على فريق هو ما اختارش اي عنصر من عناصره، جه في ظروف صعبه جدا في فتره. اعتقد يعني انت بتدي كل الصلاحيات لكل المديرين الفنيين اللي سبقوا الكابتن ميمي. النهارده الكابتن ميمي اعتقد ان هو بيعاني ماديا، بيعاني في بعض النواحي الاداريه، بيعاني في شويه من جزء من النظام، بيعاني في مهاترات وتخبيطات وفي مشاكل. اعتقد محتاج نقفل الملف ده شويه ونمشي ورا الكلام اللي انا بقوله ده. اعتقد ان احنا ممكن على الاقل يبقى في ثبات في المستوى، ما ننهارش اكتر من كده كمان. لان المشكله انك انت في 23 نقطه بس، عندك الهبوط 5 فرق السنه دي. انا مش عايز بس اصعب الامور، لان انا عندي الشرقيه عنده 9 وانت عندك مباراه معاه عايز يهرب، فعايز يعمل 12 نقطه. ال 12 نقطه دولت مع مرور الوقت لو انت لا قدر الله خسرت المباراه اللي جايه او تعادلت موقفك صعب، لان في عندك 19 21 نقطه، 21 نقطه في القناه و19 اف سي مصر. برضه مش عايز تنزل للمرحله انك تبقى من الخامس توصل للسابع والثامن. لا من الاول. احنا كنا الاول. يعني نازلين من الاول. فلو ما توفرتش الموارد الماليه، ما تمش تكاتف الجميع. وانا بقول مره تانية في نقطتين مهمين جدا، ان على مجلس اداره تعيين مدير للكوره على مستوى عالي وكفء، ويتحملوا كل المنظومه تتحمل كل قرارات هذا الرجل اللي هيتم تعيينه كمدير كوره. اعتقد عزل اللاعبين تماما عن كل ما يدور. الجمهور لازم يعرف ان ليه دور
ان مسانده الفريق في السراء والضراء، وده بيحصل من جمهور السويس اعتقد. لكن المحبين ومشجعين النادي وجمهوره زعلانين طبعا، ليهم حق. احنا بعد ما كنا متصدرين ونرجع نتراجع للمركز الخامس وبفرق نقاط كبير، اعتقد ده صعب على كل الناس. ويمكن كابتن علي يحيى المشكله انك انت يعني ما بتلمش نفسك، يعني انت عمال بتخسر ورا بعض. طب لازم يبقى في وقفه للحد من نزيف النقاط اللي انت عمال تخسره، وخاصه ان ما فيش ما يبرره. يعني لما نقعد نحسبها، انت ما لعبتش فرق في المركز الاول مثلا او بتتصارع معاك على صداره البطوله مثلا عشان كده نقول انت لعبت فرق قويه فعشان كده الدنيا فرقت معاك. لا بالعكس، انت كنت متقدم على كل هذه الانديه وكنت محقق المركز الاول من خلال تصدرك للقمه من اول اسبوع في بدايه الدوري. فيعني مش من المنطق ان انا اقبل هذه الخساره وخساره متتاليه ورا بعضيها. تمام، لازم يبقى لها يعني ما يبررها حتى ويقنع الجمهور ان انا في هنقف، يعني يبقى هنقف. هو في مشكله هنا ان احنا برضو بنصدر دايما للجمهور، بنصدر دايما للعيبه، ونصدر للمحيطين ان احنا خلاص هنصعد خلاص، احنا في الاول، احنا متصدرين. لكن لازم في حد كبير فاهم واعي يبص لتحت منه شويه. يعني انا النهارده اما اشوف فريق زي نجوم المستقبل كان في احد الاسابيع في المركز الخامس ولا السادس، وانا شايف ان الفريق ده اقل فريق تم احراز اهداف في مرماه 4 أهداف في البدايه او 3 أهداف وبدون خساره، في تعادلات كتير لكن لازم اعرف بقراءه عامه كده لو انا فني كويس ان الفريق ده جاي في السكه، فلازم اخلي بالي واعي تماما ان انا اعمل حساب ان فرق النقاط اللي بينه وما بينه يبقى كبير. لكن جمهور السويس معذور، لان كل الاعلام كله والفيسبوك كله قال لك ان السويس ليه ماتشين مؤجلين. الماتشين المؤجلين دولت كل الناس قالوا ال6 بونت دولت السويس هيكسب الكهرباء ويكسب الايه الشرقيه، يبقى 6 بونت ليه، وهو فرق 6 بونت يبقى مش عارف 12 بونت، احنا خلاص صاعدين. لا، الموضوع مش كده. ما تديش الثقه المفرطه لكل اللي حواليك او كل المنظومه. لازم تعمل حساب حاجات كتير، عشان انا اي متغير هيحصل لازم احنا نتقبله. لكن انت بتخلي اللي حواليك والمحيطين بيك وجمهورك ما يتقبلش الوضع، لان انت فعلا ما حضرتوش لكده وما جهزتوش نفسيا لكده، وما جهزتش لعيبتك على ان ممكن يحصل متغيرات نعرف نتعامل معاها. المشوار طويل، تحقيق الهدف الكبير محتاج انك انت تعدي على مطبات وتنط بحار وتعدي مسافات طويله وهتتعثر كتير، لكن مهم قوي انك انت تقوم. مش شرط ان انا افضل اصدر للناس ان انا متصدر النهارده وان هصعد لا، مش شرط. في وارد ان السويس وارد بشكل كبير جدا ان هو يطلع السنه دي لو فعلا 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 صدقت النوايا وبقى في ثقه من الكل للكل. لكن النهارده كلام كتير وتربطات وناس شمتانه وناس نفسها الفرقه تخسر وده مش لصالح حد. يعني انا اتمنى فعلا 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 ان الفتره اللي جايه دي يحصل فيها تكاتف، ويحصل ان مجلس الاداره ده يغير من نهجه الحالي، ان هو بيبعد نفسه تماما عن المسؤوليه. في يعني التمرين بيبقى موجود وفي ناس من مجلس الاداره مش موجود، وده شيء صعب. في رئيس النادي ما بيحضرش بعض المباريات وده شيء اصعب. احنا النهارده عايزين الكل يتكاتف، عايزين نحس ان فعلا ان في مسانده من الجميع. الموضوع مش بعيد. يعني بص، اي نادي هيحتاج يحقق اماله وطموحات جماهيره محتاج الاتي: جمعيه عموميه كبيره العدد تتسم بالوعي وتعمل من اجل مصلحه الكيان وتخلي مصلحه الكيان ده نمره 1، ملهاش اي مصلحه تانية، بس العدد يزيد بتاع الجمعيه العموميه عشان تقدر تختار الافضل وتختار الافضل في كل حاجه. مش معنى كده ان اللي موجود ده مش افضل، لكن انا برضو بقول ان اللي موجود ده هي اللي جابته الجمعيه العموميه، فعلى الكل انه يتحمل الموقف. لكن في ناس كتير ما كسبتش في الانتخابات دي او ما نجحتش في الانتخابات دي، كان هيبقى لها دور كبير جدا في النادي. وفعلا فعلا فعلا ناس مميزه جدا وناس صاحبه افكار وليها باع كبير جدا في الاداره والناحيه الفنيه. لازم نقدم مردود محترم في كافه الجوانب، سواء رياضيه سواء اجتماعيه سواء ثقافيه. انا مش شغال في الرياضه كويس في فريق الكوره كويس، بس انا بشتغل بالتوازي في الجانب الاجتماعي، شغال بالتوازي في الجانب الثقافي.
اعمل العاب جماعيه تانية، اعمل العاب فرديه، اشارك كل في الكلام ده كله يا كابتن علي هيحتاج فلوس، تمام. هيحتاج دعم وهيحتاج هنا بقى مجلس الاداره. اه مجلس الاداره لازم يبقى الحاجه التانية المهمه في النجاح اي نادي، مجلس اداره لديه وعي ومعرفه وثقافه، لازم يبقى دي متوفره في اي مجلس اداره يكون موجود، ولديه القدره على التخطيط السليم ومواكبه العصر والعمل باحترافيه، ان يكون لديه القدره لطرح افكار بناءه وكيفيه التعامل مع المتغيرات كلها، كما يجب ان يكون لديه القدره على تنميه الموارد الماديه والموارد البشريه، والاطلاع على كافه اللوائح في كافه الرياضات والقوانين المنظمه، يعمل من اجل رفعه النادي فقط وليس لكونه واجهه ولتحقيق مصالح شخصيه. يجب ان يكون لديه القدره على وضع اهداف والعمل على تحقيقها. كل ده لازم يبقى متوفر في مجلس اداره. مجلس اداره محتاج ينجح، محتاج يعمل حاجه. هي المشكله يا كابتن علي انك انت عايز موارد ماليه آنية في التوي واللحظه. تمام. انت عايز توقف النادي على رجله في ساعتها، مش عايز تستنى هو انا لما جيت انا اما جاء الاستاذ ميدو هلال، تبيع محلات بالمزادات، اما جاء الاستاذ ميدو هلال وجم بعض اعضاء مجلس الاداره الحالي ونزلوا انتخابات. نزولهم ده مش كان فيه مفترض ان عندهم افكار وطرحوها وقالوا احنا هنعمل ونجيب والموارد الماديه فين الكلام ده؟ طيب يعني احنا عايزين بجد بجد اللي هيقدر يعمل، اللي مش قادر يقول مش قادر. باشمهندس اسماعيل بدره في وجوده كان بيوفر لغايه ما يجي فلوس، بيدفع من جيبه لغايه ما يجي. انت النهارده يعني مش وصلنا في مره كان قاعد مكان حضرتك كده قال لي انا دافع 4 مليون ونص. تمام بمشي النادي عبال ما تيجي اي موارد من اي حته نبدا نظبط الدنيا يعني. تمام. هي المشكله هنا برضو احنا محتاجين افكار، محتاجين وعي، محتاجين هدوء شويه، ومحتاجين صبر في الفتره دي عشان فريق احنا دلوقتي في النادي كله ما فيهوش حاجه غير فريق كوره بس. طبعا الفريق الاول ولا قطاع ناشئين انت بتصرف عليه كويس، ولا بتنمي القطاع، ولا يعني هو المفروض القطاع ده مصدر مال ليك، يعني ده مورد من موارد الماديه ليك، المفروض انت بتكون الكنز بتاعك اللي انت الكنز اللي انت بتشتغل عليه بيه وبيجيب لك انما ده مش موجود في النادي. مبلغ كل سنه حتى على الاقل يعني. المنشآت بتاعتك انت مش مستغلها، ما عندكش كوادر بشريه تقدر تستغلها، انت بتبعد كل الناس وبتقصي كل الناس. اعتقد يعني اللي انت شايف من وجهة نظرك ان هم ما كانوش معاك يعني يبقى عليك، وده غلط. مش معنى واحد ما انتخبكش او معنى واحد ما كانش معاك في الانتخابات معنى ان هو ضدك، بالعكس. والله يا دكتور عمرو انا مساند بشكل كبير جدا جدا مجلس الاداره الحالي، ومساند الجهاز الفني معاهم يعني ومع صداره المسؤوليه محتاجين لان خلاص ده الوضع الحالي. النادي احنا بنساند نادي منتخب السويس والناس دي هي على راس المنظومه دلوقتي. فاحنا بنقول اللي نقدر نقوله اللي ممكن المجلس الحالي يمشي بيه، عايز هياخد بيه هياخد، مش هياخد بيه برضه هو حر، هو اللي سايق وهو اللي يتحمل مسؤولياته، ولكن في النهايه الخسران هو نادي منتخب السويس وجمهوره. طبعا جمهور السويس ده جمهور عظيم جدا. انت بتشوفش يعني انا حضرت تمرين في نادي منتخب السويس قريب، انا شفت احد المشجعين بيعيط على حال النادي بعد الخساره من كهرباء اسماعيليه طبعا قبل مباراه نجوم المستقبل. فبالتالي انا بقول لك جمهور محترم، عندك اهم عنصر من عناصر، عندك جمهور محب جدا وعاشق للنادي. ما ينفعش تفرط في ده، ما ينفعش تفرط في نادي منتخب السويس ان هو كانت فرصه كبيره جدا السنه دي انه يطلع. طبعا المستويات مش كبيره، ومش عايزين نرمي اللوم على حد والعيب على حد، بجد عايزين نتكاتف وعايزين نحط ايدينا في ايدين بعض عشان النادي وعشان الفريق بتاعنا يطلع خطوه لقدام. الوضع الحالي ده مش هيدوم، لكن ممكن الوضع الحالي ده يسوء تماما لو استمرنا على الوضع الحالي. لكن انا بناشد مجلس الاداره من هنا، بناشد كل المسؤولين عن نادي منتخب السويس، فعلا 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 خلوا الثقه موجوده بيننا وبين بعض، ما بين الناس كلها، اتكاتفوا. عايزين كل يعني نحط هدف ونعمل استراتيجيه لتحقيق الهدف ده، وكلنا نمشي وراها، الكل يمشي، ويبقى عندك منظومه اعلاميه على اعلى مستوى عشان تقدر تساندك برضو. منظومه اعلاميه محترفه، لازم تعرف تتعامل نفسيا مع المتغيرات، وتعرف تقنع الناس ان احنا لسه بدري شويه، وان احنا لسه قدامنا المشوار طويل.
واعتقد ان اللي جاي باذن الله اتمنى يكون افضل باذن الله ان شاء الله يعني. يا رب. كابتن علي يحيى، لو قرينا ما بين السطور كده وما بين خانات ترتيب الجدول، وبصينا لمكان منتخب السويس دلوقتي الخامس، لو ركزنا في اللعيبة اللي موجودة وفي اختيار هؤلاء اللاعبين، وقلنا ان كان هيفضل معاهم المدرب بتاعهم اللي اختارهم بنفس المجلس بتاعهم اللي اختارهم والكلام ده كله، هل كان هتختلف النتائج في الاربع مباريات السابقة؟ وهل كان هيفضل الفريق متصدر، ام ان هذه الخسائر كانت منتظرة حتى لو المجلس القديم كان موجود او المدرب اللي اختار اللعيبة الكابتن اشرف خضر كان موجود معاهم برضه؟ طيب هنتكلم على الموضوع من بدايته شوية. انا كنت مختلف شوية على بداية فترة الاعداد والمعسكر اللي كان اتعمل قبل كده في بداية الاعداد مع الكابتن اشرف خضر، كنت مختلف شوية وقلت فيه، قلت ان المعسكر ده هيفرز الاتي مع مستقبل الدوري. انخفاض في معدلات اللياقه البدنيه، نظرا لان اصلا المخزون البدني اللي تم تحصيله للعيبه اثناء المعسكر واثناء فتره الاعداد ما كانش بالشكل الكافي ان يبقى عند اللعيبه مخزون يديهم الاستمراريه لقدام. عشان انت تكمل مشوارك ده لازم يبقى عندك قواعد واسس موجوده، منها لازم يبقى عندك وفره من اللاعبين، عندك لعيبه بتجيد اللعب في اكتر من مكان عشان تحل لك مشاكل كتير في اصابات وفي انذارات وفي طرد، لازم يبقى عندك جهاز طبي على اعلى مستوى عشان يعيد الناس المصابه باسرع وقت، لازم تكون عندك لائحه تحفيزيه على اعلى مستوى، ودي لازم يتوفر الموارد الماديه بشكل مستمر زي ما حضرتك بتقول. لازم يكون عندك منظومة إدارية محترمة جدا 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 عشان تعرف تتعامل مع كل متغير. يعني مثلا مباراة قرابة اسماعيلية كان التعادل 1-1 والمباراة دي اتعادت، تمام، اتعادت. طب ما هو ده في اخطاء برضه، في اخطاء ومشاكل، وانا لازم يبقى لي بعد برضه كراجل اداري او كراجل فني او كراجل مسؤول في النادي، واعلم تماما ان انا برضه مش ممكن ما يكونش في صالحي اعاده المباراه، ممكن طبعا وارد. تمام. الحاجه الثانيه ان عشان انا انجح وامشي لقدام شويه، المخزون البدني اللي انا قلته في البدايه لازم يبقى عند اللعيبه، لازم يبقى عندي اهم حاجه عندي لازم يبقى عندي ادوات للاستشفاء للعيبه، لان انا النهارده يوم ما هاجي في وقت من الاوقات هحمل على اللعيبه دي بدنيا واللعيبه دي ما عندهاش مخزون، فبالتالي هيحصل اجهاد، والاجهاد دوت انا محتاج برضو اللعيب دوت اعمل له استشفاء عشان اعيده وارجعه لحالته الطبيعيه تاني. تمام. لازم يكون عندي ثقافه عند اللعيبه دي، او اديهم جزء من ثقافه التعامل مع كل المتغيرات. لازم يبقى انا فاهم ان انا ممكن في وقت من الاوقات اكسب، ممكن اتعادل وممكن اخسر، وارد. ازاي اعرف الم نفسي ازاي كيفيه التعامل مع الوضع ده. فلازم كان يبقى في حاجات دي من البدايه، الحاجات دي مش موجوده، بدليل النهارده وانت بتشتغل كاشرف خضر كان موجود، انت بتبيع افضل اللعيبه بتاعتك. اللي عايز يصعد لازم يكون عنده وفره من اللعيبه، واللعيبه على مستوى عالي، والبديل يبقى في نفس مستوى. يعني انا وانا شغال ما اهملش البديل، العب ب 13 لعيب خلال مثلا 10 ماتشات، واللعيبه اللي باقيه اعمل لهم مباراه مثلا كل اسبوع وديه، ما ده برضه مش كويس. لازم اللعيبه اللي قاعده بره دي انا ما بستفدش منها، لازم ااهلها واطور من ادائها عشان توصل للمستوى المطلوب على مستوى اللعيبه اللي بتلعب اساسيين، عشان يبقى عندي دايما عمليه التدوير شغال. ودايما ان انا اشيل واحد اساسي انزل مكان البديل بتاعه، ما نحسش بالفرق او بخلل في النادي بتاع الفريق اللي هيعتمد على لعيب واحد في مركز مش هيقدر يكمل. استمراريه محتاجه نفس طويل، محتاجه الكلام اللي بقوله لحضرتك. فده كان ممكن هيحصل مع اي جهاز، ولكن بتفرق بقى في استقرار، في توفير موارد ماليه. كان ممكن الباشمهندس يقدر يوفر اسماعيل بدره. انا على فكره كنت مختلف اختلاف تام مع المجلس السابق، لكن انا بقول مصلحه النادي يعني، مش بكلم. وبرضه ما زلت مش مختلف مع الاستاذ ميدو هلال، بالعكس والله، ولا انا ليا مصلحه مع كابتن محسن في اي حاجه، لكن انا بتكلم وجهه نظري، الصالح العام فقط، وجهه نظري في الصالح العام لنادي منتخب السويس وجمهوره المحترم. فاعتقد ان ده كان وارد ان ممكن يحصل، وحتى لو ما كانش حصل دلوقتي هيحصل بعدين، لان عندك الدور الثاني ودي المشكله الاكبر. كل الفرق بتبقى المباريات معاها صعبه جدا. الزرقاء النهارده
عدل من اوضاعه وجاب محمد عبد الرحمن. محمد عبد الرحمن من ساعه ما وصل لفريق الزرقاء في الاداره الفنيه وماشي بشكل كويس. سمير كمونه مع الشرقيه ماشي بشكل كويس. اعتقد كل الفرق في الدور الثاني البونت بيبقى عزيز، البونت غالي، هتتعب عبال ما تجيب. وخصوصا انت هتطلع الترسانه بره، وهتطلع نجوم المستقبل بره، وهتطلع ماتشات صعبه بره، ونادي مصر بره. عندك 3 4 مباريات 5 مباريات صعبين هتطلعهم بره ملعبك. لازم يحصل استقرار وتكاتف عشان خاطر نقدر نواكب المشاكل اللي هتقابلنا الفترات اللي جايه، وخصوصا انت هتلاعب فرق بتصارع على الهبوط، وهتلاعب فرق بتنافس على الصعود، لان فرق النهارده في المجموعه دي عندك 32 نجوم المستقبل، عندك 28 سيراميكا، 24 الترسانه والشمس، عندك تحت منك القناه 21. ما حدش هيفقد الامل في الصعود. الارقام كلها متقاربه باستثناء طبعا الفناره 4 بونت تحت خالص والشرقيه 9. احنا لو جينا قرينا عملنا قراءه للجدول ده هتلاقي الفريق اللي لم يهزم حتى الان هو نجوم المستقبل. اقل فريق دخل فيه اهداف هو نجوم المستقبل، دخل مرماه 4 اهداف. اكتر فريق عنده نقاط نجوم المستقبل 32 نقطه. اقل فريق في كل حاجه الفنار. الفريق الوحيد لم يفوز حتى الان، الفريق الوحيد اللي اتهزم 10 مرات، الفريق الوحيد اللي احرز اقل اهداف 7 اهداف، الفريق الوحيد اللي دخل مرماه اكتر اهداف 32، الوحيد اللي فرق الاهداف اللي عليه 25، الفريق الوحيد اللي عنده 4 نقط. اعتقد ان الفنار مع الشرقيه لو مشي قدام شويه ماشي، لو ما مشيش كويس الفترات اللي جايه اعتقد ده تاني الهابطين. عندك بقى قرابه اسماعيليه وجمهوريه شبين والزرقاء والبنك الاهلي والمريخ واتحاد الشرطه هينافسوا بشكل كبير جدا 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 على الناس اللي ممكن تهبط في المجموعه دي، وفرق تقيله وليها اسمها برضه طبعا. فانت لازم يعني احنا مثلا الاسبوع الاولاني في الدور الثاني مين؟ سيراميكا هيلاعب المستقبل، السويس هيلاعب شبين، الترسانه مع الزرقاء. الترسانه مع الزرقاء دي يعني انت بتتكلم في الثالث بيلعب ال11. طب الفرق بين الثالث وال11 ده 24 وده 17، فرق 7 بونت. يعني لو الزرقاء كبير لو الزرقاء كسب بقى 20 24 العمليه قربت. وخلي بالك الدور الثاني صعب جدا على كل الفرق. عندك البنك الاهلي والشرطه الثامن والعاشر، الفرق قريب. اتحاد الشرطه والبنك الاهلي، يعني اتحاد الشرطه عنده 18 والبنك الاهلي 17. المريخ هيلاعب اف سي مصر السابع والتاسع، المريخ عنده 18 واف سي مصر 19. الكهرباء والشرقيه ال13 بيلعب ال14، الاثنين قريبين من بعض. القناه في الاسبوع الاولاني باي لانه كان مفترض انه بيلعب ابي صقل، وابي صقل طبعا تم تجميد النشاط، وده تم في مؤخرا يعني، وتم حذف 3 نقاط من نادي القناه اللي هو كان 24 نقطه وشالوا 3 نقط من عنده بقى عنده 21 نقطه. واعتقد ان ده مش هيبقى في صالح القناه قدام شويه يعني، نظرا ان القناه برضو خسارته الاسبوع اللي فات 2-1 من سيراميكا، دي اثرت عليه بشكل كبير جدا، لان سيراميكا عمل حاجه مهمه جدا، دعم صفوفه بلعيبه مميزه جدا جدا جدا. احمد خير الاسماعيلي خد لعيب تاني برضو من الاسماعيلي اعتقد، دعم صفوفه في سيراميكا، دعم صفوفه بحسام اسامه لاعبي الكهرباء. مشكلتنا احنا في السويس اللي احنا لغايه دلوقتي ما اعلناش عن دعم الفريق باي لعيب يعني، مع ان احنا محتاجين طبعا محتاج في مراكز كتيره. احنا عندنا اصابه للكابتن، ومحتاجه بعض اللاعبين. عندنا اصابه لاشرف بخيت، عمل عمليه قريب حارس المرمى وده لعيب اساسي، وعندك الحارس الثاني هو اللي واقف، يعني لا قدر الله لو في مشكله في حراسه المرمى مع الحارس البديل ده تبقى في مشكله وازمه عندك. طب كابتن علي، يعني اما نحاول ان احنا نستقرأ ما حدث ونوصل لاسبابه، هل تصدر السويس في الاسابيع الماضيه والاسابيع الاولى لقائمه دوري القسم الثاني
كان تصدر وهمي نتيجة ان المباريات الاولانية كانت مباريات ضعيفة مع فرق ضعيفة، لا. ولا هو فعلا تصدر بكفاءة وباجتياح وباحتياجك فعلا انك انت كنت تتصدر هذه الفترة من عمر الدوري؟ لا، هو السويس كان يستحق الصدارة وعمل مباراة يعني كويسة جدا في ان يحقق نتائج كويسة. يعني هو المباراة الأولى كانت في المركز الأولمبي، كسب جمهورية شبين 1-0. واعتقد كانت المباراة الثانية الزرقاء وكسب 3-1. حقق فوز على سيراميكا، وحقق فوز على اتحاد الشرطة، فرق برضو كبيرة. يعني السويس كسب فرق في البداية كبيرة. التعادل مع المريخ، وده وضع طبيعي انك تتعادل مع المريخ في بورسعيد، وهو بيضم افضل اللاعبين الموجودين في المجموعة. اعتقد يعني الفوز على هم الترسانة، دول كانوا اول نقطتين يفقدهم الفريق في حالة التعادل في والفوز على الخارج. الترسانة. يعني انت كسبت فرق كبيرة برضو. يعني انت السويس كان يستحق فعلا. اللي حصل ده انا بعتبره سوء نوايا. النوايا مش سليمه، في ظلم حصل، في حاجه مش ممكن ابدا النهارده يحصل، غير اكيد ليه اسباب. وخاصة ان هو مفاجئ كمان يا كابتن علي. طبعا. يعني الناس كلها اتفاجئت بما فيهم احنا كمان اتفاجئنا بهذه النتائج، وما كانش حد متوقع ان الكلام ده ممكن يحصل، ولو حصل مش هيحصل بالطريقة دي. هو حضرتك، هو حتى لو ما حصلش بالطريقه دي بس كان هيحصل. نظرا للعوامل اللي انا قلتها لك قبل كده، ان احنا في بدايه اعدادنا ما كانش الاعداد جيد. اختيارات اللعيبه برضو كان بيشوبوا شيء من عدم المهنيه شويه. بمعنى ايه؟ انا لما باجي اختار اعمل هيكل فريق، الهيكل ده لازم يبقى ليه اساس ليه قاعده. القاعده بتاعته العمود الفقري للفريق. بمعنى لازم يبقى عندي 2 مساكين كويسين قوي، لازم يبقى عندي على الاقل يعني مش 2 مساكين بس، 4 مساكين على الاقل كويسين قوي، عندي 4 ديفندرات كويسين قوي، عندي 3 رؤوس حربة كويسين قوي. تمام. عندي 4 ظهري جنب، 2 في اليمين و2 في الشمال، عندي صناع لعب على الاقل 2، عندي اجنحه مهاجمه يمين وشمال على الاقل 4. لازم يبقى في يعني توازن في اختيارات اللعيبه. دي حاجه. الحاجه الثانيه التوظيف بتاع اللعيبه بقى. انا باخد لعيب بجيبه، انا جبت اللعيب دوت ما عندوش القدره انه بيلعب في المكان ده، هقدر اوظفه زي ما بيعمل الكابتن ميمي دلوقتي. يعني كابتن ميمي بيلاقي مثلا في لعيب بيلعب مثلا راس حربه، هو شايف من وجهه نظره ان هو في الراس حربه مش كويس، وفي لعيب تاني بيلعب في الجنب اليمين شايف ان قدراته راس حربه، فبيوظف اللعيب. وده دور من ادوار المدير الفني، اكتشاف برضو القدرات بتاعت اللعيبه وتوظيفها لصالح الفريق. تمام. ودي نقطه مهمه. اعتقد ان الاختيار بتاع الهيكل الاساسي ما كانش بوعي، ما كانش بحكمه. كان بعضه برضه يعني كان الباشمهندس اسماعيل بالرغم ان هو راجل طيب القلب جدا وبيثق في الناس كلها، وارد ان في ناس بتقنعه ببعض اللعيبه، هو بالتالي هو بيثق فيها اللي هم سابقه معاه في نجاحات معينه، فبالتالي بيثق فيهم، بيديله لعيبه بتبقى دون المستوى. وارد ان ده يحصل. وهو برضه خسر كتير في لعيبه ما تمش كده، وكان دفع لها مقدمات عقود اعتقد في الفتره الاولى من القيد يعني. فاختيارات اللعيبه دي عامل اساسي. اعتقد ان النادي كان محتاج لعيبه في بعض المراكز عددها هيكون اكتر. يعني النهارده اما يكون في المركز الظهير الايسر لعيب واحد وانا بعتمد عليه، واحتجت وعنده اصابه او عنده طرد او محتاج لعيب يقوم بالدور بتاعه، هجيب لعيب منين؟ هجيب لعيب بديل دون المستوى او مستوى اقل من وجهه نظري، وانا سايبه كمان فتره كبيره مش مهتم بيه عشان خاطر فيه لعيب اساسي بيلعب، فبالتالي مستواه هيقل بدنيا وفنيا. زي ما حصل في الزمالك مع باسم مرسي. يعني قعد فتره طويله وجا بدا في مباراه النادي الاهلي ما كانش بالقدر الكافي في الناحيه البدنيه خالص، في تحركاته، في جهده، في التعامل مع المواقف الهجوميه، في الجانب المهاري. اعتقد اي لعيب بيقعد بيتاثر بالسلب في ادائه على طول يعني. كابتن علي، يمكن علامات الاستفهام اللي بتشير بقوة لبعض الأسباب التي أدت إلى هذا الانحدار المفاجئ لنتائج الفريق، التوقيت غير المناسب لانتخابات مجلس الإدارة.
على مستوى كل الأندية. معاك، موافق يمكن طبعا. باينة طبعا في منتخب السويس تحديدا، وأثرها السلبية باينة خلال هذه الأسابيع. انا جيت في فتره من الفترات اثناء قبل ما هم بيجهزوا الانتخابات، كنت اتمنى والله ان الكل يعني يتنازل عن الانتخابات والترشيحات، ونسيب المجلس اللي موجود يكمل المشوار بالجهاز اللي موجود ويكمل المشوار، لان احنا فعلا متصدرين وان احنا ماشيين. فالتغيير وارد انه يبقى ايجابي، وارد انه يبقى سلبي. يعني في شبه يعني 1% ان ممكن يبقى سلبي، يبقى بلاش منه التغيير، يبقى في استقرار وماشيين، ونسيب الموضوع ده لقدام شويه، يبقى في اتفاق حتى على اي وضع. بس طبعا الانتخابات كل واحد تأتي الرياح بما لا تشتهي السفن دي خالص ظروفنا يعني. ودي الظروف اللي كانت موجود فيها الانديه كلها، وده على كل انديه مصر، مش على نادي السويس بس. ولكن احنا ظروفنا عشان كنا متصدرين، واحنا ظروفنا صعبه الماديه طبعا، واحنا كنا محتاجين حد عنده عقليه تقدر توفر الموارد الماليه، يا مثلا راجل عنده الفلوس يقدر يصرف. هو مش شرط ان اللي يتولى مجلس الاداره ده او يكون في مجلس اداره مش شرط يكون كوير، يعني مش شرط يكون بتاع كوره، لكن مهم قوي انه يكون بيفكر كويس قوي، وان هو يشكل لجان بتدير الكوره، اخد بالك. فاعتقد ان الانتخابات برضو انا مع حضرتك ان هي جايه في توقيت صعب جدا، ومش في صالح نادي منتخب السويس. يمكن دي احدى مباريات نادي منتخب السويس مع نادي الزمالك، والتعادل 1-1. ده كان في حينما كان السويس في الدوري الممتاز. طبعا. كابتن علي، يعني من ضمن الاخطاء القاتله ان انا اغير جهاز فني ورا جهاز فني ورا جهاز فني. تمام. ومين اللي هيشيل المسؤوليه في الاخر؟ يعني انا كده المسؤوليه ضاعت ما بين الاجهزه الفنيه، ضاعت بتضحيه مدرب زي الكابتن اشرف خضر بفريق منتخب السويس بكل فتره الاعداد اللي هو عملها. موضوع اشرف خضر طبعا زي موضوع ايهاب جلال. عيب قوي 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 ان انت تكون في نادي محترم ونادي كبير، وانك انت تخل بالتعاقد بتاعك وتسيب النادي عشان انت هتروح عايز تروح نادي تاني. مفيش احترام، مفيش مهنيه هنا. وده اعتقد ان موضوع يعني شيء سلبي جدا جدا، مش في صالح اي مدرب. والنهارده ما يعني مش في ايد مجلس اداره ان كان يبقى على اشرف خضر. لكن اللي هنا الاهم بقى، انت اما اشرف خضر يسيبك ويمشي، مهم انك تفكر كويس هجيب مين. كان المفروض يجي بقى حد من ولاد البلد المميزين، زي ما جاء كابتن ميمي في الفتره دي من البدايه، كان يقدر يعمل حاجه احسن ما كنا اتحطينا في مواقف خساره. طب كابتن علي، في هذه الجزئيه لو وقفنا كده وحللنا هذا الموقف، هل ان كابتن اشرف خضر ساب النادي منتخب السويس في هذا التوقيت خوفا من تغيير مجلس الاداره، وان مجلس الاداره الجديد ما يبقاش راضي عن الكابتن اشرف خضر بالفريق بتاعه، فبالتالي فضل فريق نادي القنال على ان الدنيا تبقى مستقره بالنسبه له، ما يبقاش بيغامر بان المجلس الجديد ممكن يرضى عنه او ممكن يضحي بيه في اول الطريق؟ لا، ما كانش تفكير اشرف خضر، ففضل ان هو ينسحب بدري. لا ما كانش ده التفكير ابدا. ووارد كان الباشمهندس اسماعيل ينجح، وارد كانت الناس ما هو اللي نجح مين في المجلس؟ نجح 9 من اصل 11 في المجلس. يعني نجح 9 من المجلس السابق موجودين في مجلس الاداره الحالي. فالموضوع مش كده. يعني هو الكابتن اشرف ممكن يكون فضل ان هو يكون في اسماعيليه، يكون الراتب اعلى شويه، يكون في استقرار اكتر ماديا، كل الامكانيات متاحه. هيئه قناه السويس بقى ونادي القناه، فالدنيا برضو هتبقى ايسر شويه من نادي منتخب السويس ماديا بالنسبه له. طب هل محاوله رأب الصدع اللي حصل داخل الفريق بالنتائج اللي احنا شايفينها تبقى افضل من خلال تغيير جهازين فنيين ورا بعض مباشره، ومدرب جديد مع مدرب جديد وفكر جديد في 4 أسابيع متتاليه او في 4 مباريات متتاليه، وفكر جديد تاني بعديها هيأثر بالسلب؟ يعني هيأثر ده بالسلب متوقع جدا طبعا. وارد. وهو ده اللي حصل مع الكابتن ميمي. النهارده اما انت بتغير والنتائج بتاعتك بتسوق كمان وكمان وكمان وكمان، مش في صالحك ولا صالحنا. الله يكون في عون نادي منتخب السويس وجمهوره. صدقني الجمهور الوحيد والمحبين ومشجعين النادي والناس اللي يهمها امر النادي المحترمين هم دول المتضررين. لان انت هو بيتحمل صعوبات فشل مجالس ادارات،
فشل اجهزه، فشل لاعبين. ما هو اللي بيتحمل مين؟ المحب، لانه ملوش مصلحه، ولا هو عايز كرسي ولا ده، هو عايزك تفرح وتكسب وتاخد فلوس. واحد بيحبك تكسب وتفرح وتاخد فلوس، عايز النادي بتاعك، النادي بتاعه يبقى فوق في السماء، وهو ما بياخدش حاجه، ده هو بيصرف من جيبه، بيجري ورا النادي في كل المباريات بتاعته. هو ده اللي شايل الهم كله، وهو ده اللي متحمل اعباء فشل كل الناس، الجمهور. فالله يكون في عون جمهور السويس. بس انا من هنا والله من كل قلبي بتمنى ان الكل يتكاتف بجد، وكل واحد عنده فكره وعنده اي حاجه هتساعد الفريق او تساعد مجلس اداره، يروح لمجلس اداره ويتعاون معاه ويحط ايده في ايده. ويا ريت يا ريت مجلس اداره يكون عنده الاستعداد لكده. يعني اتمنى بجد بجد الفتره اللي جايه دي محتاجه فعلا تكاتف كل الناس، محتاجه وقفه مع النادي، لان فرصه كبيره جدا. الفرق مش كبير، الفرق كان ليك بقى عليك، مش مستحيل انه يبقى ليك تاني، ولكن لازم تتوفر كل الكرة مستديرة، انت بتسعى وربنا بيساعدك. لازم تتوفر بقى حسن النوايا والثقة تبقى موجودة من الجميع، وتعمل لك مدير كورة محترم، شخصية كده تقدر تدير ويبقى ليها كاريزما خاصة ويعرف يتعامل، والناس كلها تتحمل كل القرارات. لازم يبقى عندك لائحة تحفيزية محترمة، لازم تدي حقوق اللعيبة وحقوق العمال، ولازم تبدأ تفكر في المنشآت بتاعتك وتفكر في تنمية مواردك المالية، وتهتم بقطاع الناشئين وتهتم بالألعاب الفردية. الموضوع مش سهل. أنا نفسي الجمعيه العموميه بتاعت مركز شباب 3 أضعاف جمعيه عموميه نادي منتخب السويس. قلنا الكلام ده كابتن علي، زعلوا مننا وقال لك احنا عايزين نزود المبلغ ده اللي حضرتك بتتكلم فيه يا دكتور. ده كلام فاضي يعني، ده رقم صغير جدا يعني. ايه يعني 1200 جنيه ولا 1400 جنيه بيدفعهم اللي عايز يبقى له عضويه في النادي؟ تمام. يعني ايه المبلغ يعني انشائيه يعني. خدت بقى. وزعلوا مننا ان انا بطالب بتخفيضها تبقى 200 جنيه ولا تبقى 250 جنيه، حاجه رمزيه تشجع ابناء السويس على ان هم يدخلوا النادي، تعمل لي خدمات وما تبقاش يعني حتى ما تبقاش مضلعه يا كابتن علي يعني ان انا ادفعها. ولما تبقى تعمل النادي الاجتماعي زي ما حضرتك قلت يبقى اعمل له اشتراك لوحده. صح. يعني مش لازم يبقى هو تبع فريق الكوره، لا، فريق الكوره بالنادي بتاع الكوره ده قصه لوحديها. الانشطه الاجتماعيه وحمامات السباحه والمعرفش والنادي الاجتماعي والانشطه الثانيه اللي انت بتتكلم فيها دي، خليها مجلس إدارة لوحده يدير هذه المنظومة لوحده، بالنادي الاجتماعي لوحده، ليه عضوية لوحده. يحق لك كعضو في نادي منتخب السويس انك انت تشترك في النادي الاجتماعي مقابل بعض المميزات، يعني يتم تمييزك برضو انك انت عضو قديم في النادي، خدت بال حضرتك، من خلال عضوية برضو مخفضة، ما تبقاش 20,000 و30,000 و60,000 زي ما سمعنا كده ما هتبقى في النادي الاسماعيلي يعني. في نقطة تانية مهمة. بعد ما اختار الهيكل الاساسي للفريق، عشان دي كانت مهمه جدا بالنسبه لي انا، لازم اعود لعيبتي على اللعب باكتر من طريقه. يعني انا ما بقاش مقوقع نفسي داخل 4-4-2 بس، لان انا عندي متغيرات اثناء المباريات. يعني طبعا. وارد ان انا اكون هدفي في المباراه ده، المباراه اللي انا هلعبها النهارده، ان انا احقق مكسب. جبت الهدف بتاعي في الدقيقه مثلا 85، فاضل لي 5 دقايق، عايز احافظ على الهدف. مش وارد من ضمن اساسيات الحفاظ على الهدف ان انا اغير طريقه اللعب؟ طبعا اغير طريقه اللعب بتاعتي، ازود، ممكن اسحب الاثنين المهاجمين بتوعي وانزل 2 مدافعين مكانهم كمان، العب 3 سواح، ازود عدد نص الملعب حسب اللي موجود قدامي هتعامل. يبقى العب انا ايه؟ هلعب بليبرو 2 مساكين. تمام. وعندي هنا الوظائف بتاعتي الظاهرين هتختلف. اذا في المباريات الوديه كان يجب عليا كمدير فني ان انا اعود لعيبتي على اللعب باكتر من طريقه، عشان اما هاجي بعد كده اتعامل مع اللعيبه في طرق مختلفه واساليب لعب مختلفه، لازم اللعيب بتاعي يقدر يجاوبني بسرعه ويقدر يتعامل معايا بسهوله، ويقدروا يلموا نفسهم كمان يا كابتن خلال المباريات بسرعه. لكن يعني ما تبقاش محتاجه وقت. يعني في 4-4-2 وظايف اللعيبه بتختلف طبعا، في 3-5-2 بتختلف، في 5-4-1 بتختلف، كل حاجه والتكتيك نفسه بيختلف. في المباراه الواحده
انت ممكن بتشتغل بتكتيك هجومي معين، ممكن تغير التكتيك الهجومي بتاعك. خلاص انت حصل متغير معين، انت عايز في الحته اللي انت عايز تخترقها وتخلق فيها مساحه مقفوله، فبالتالي انت بتغير الاستراتيجيه الهجوميه بتاعتك بشكل او باخر عشان تقدر تخلق المساحه دي بشكل تاني مختلف عن الشكل اللي انت كنت حاطه. فلازم هنا برضو الطريقه تتغير، ولازم الزياده العدديه تبقى موجوده، كل ده محتاج ان انت كنت في اثناء فتره الاعداد انك انت تعود لعيبتك على اللعب باكتر من طريقه. كابتن علي، يمكن نقطة مهمة جدا قبل ما حلقتنا تنتهي، تدخل القيادة السياسية، السيد الوزير محافظ السويس، واحتياج النادي ليه في هذا التوقيت تحديدا علشان يقدر يدفع النادي خلال المباريات القادمة، ويقدر النادي يلم نفسه بسرعة، لأن احنا كده واضح ان طبعا الموارد هتلاقيها في خزنة النادي بدأت تبقى خاوية. واضح ان الدنيا في مسببات لهذه الهزائم، بس هي لم تعلن طبعا ومش باينه، لكن نقدر ان احنا نستنتجها من خلال النتائج المتتاليه. لو في عندي المحفزات وفي عندي الحاجة الكبيرة اللي أنا بلتف حواليها زي ما حضرتك قلت، وبيقودها محافظ هذه المدينة الباسلة وأبناء السويس خلفه، أعتقد أن من الممكن أن احنا نلحق ما تبقى من المسابقة، ونقدر أن احنا نقول برضو لمينا نفسنا بسرعة. هو السيد المحافظ عنده برضو ليميت معين هو يتصرف من خلاله. تمام. هدي لك كام؟ النادي محتاج فلوس مستمرة. انت هتاخد النهاردة من المحافظ 50,000 جنيه، هتاخد 100,000 جنيه، هتاخد 200,000 جنيه، هتعمل بيهم ايه؟ عليك اصلا فلوس. احنا مش عايزين نتكلم كلام يخص بقى الاكل والشرب والاعاشه بتاعت اللعيب. احنا النهارده ساعات ما بتلاقيش فلوس اللعيبه الفرقه تسافر. وبعدين وبرضه في بذخ بشكل برضه. يعني النهارده انا عندي مباراه في اسماعيليه وظروفي صعبه جدا ماديا. اي نعم انت راجل تشكر، عايز تخلي لعيبتك تستريح عشان ما يبقالهمش حجه، ولكن وارد ان انا برضو ما اقدرش اسافر غير يوم المباراه. اسافر يوم المباراه، وده وارد بيحصل في كل هم 70 كيلو يعني مش او 80 كيلو مش قصه يعني. وده بيحسس اللعيبه برضو بيشاركك في المسؤوليات. وده وممكن تتعامل مع اللعيبه بالشكل ده ان هو يشاركك في المسؤوليه ويتحمل. لكن المحافظ النهارده هيديني مبلغ ماشي هصرفه. طب وبعدين؟ هي النقطه الوحيده انك انت ازاي تستثمر، ازاي يبقى عندك العقلية داخل مجلس ادارة النادي تستثمر كل المنشآت اللي عندك دي. ازاي تستثمر قطاع الناشئين ده، ازاي يبقى عندك قطاع تقدر تبيع منه 3-4 لعيبه يجيب لك 5-6 مليون جنيه. هي طبعا الحلول دي يا كابتن علي حلول على المدى الطويل، مش حلول النهارده. احنا يعني كنا محتاجين حلول آنية ان انا اوفر مبالغ ماليه فوريه. السيد المحافظ له حدود طبعا. مش هيقدر يتصرف مثلا، مش هدي لك مثلا 500,000، مش هدي لك نص مليون جنيه. هو عنده مساحه معينه هيتحرك فيها، هيدي لك 50,000. الشباب والرياضه هتدي لك 100,000، ادي 150,000. عندك مطعم نميل على الفريق مهاب مش ناخد منه برضه مبلغ. تمام، نميل على الشباب والرياضه ناخد منها مبلغ. يعني برضه الساده النواب يقدر ليه يبقى لهم دور في هذا الموضوع، بحيث ان احنا نقدر نوفر الامكانيات الماديه اللي محتاجها الفريق خلال هذه الفتره. انا مع حضرتك طبعا في الوقت الحالي لو كله يمد ايده كويس، والسيد المحافظ طبعا راجل محترم جدا. وطبعا جداً اخر زياره ليه للنادي طبعا كان ليها صداها لدى الجمهور كمان، ان هو ينزل بنفسه ويشوف النادي والمنشآت بتاعته من هنا برضه لاول مره يعني. وهضم صوت لصوت حضرتك بنناشد السيد المحافظ بدعم نادي منتخب السويس في الفتره الحاليه، ومسانده الجهاز الفني ومجلس الاداره لكل فرد في السويس وكل رجل في السويس يقدر يساند نادي منتخب السويس، يساند نادي منتخب السويس في الفتره دي بالذات، لغايه ما الناس تقعد مع بعض ويشوف افكار تقدر تدر للنادي عائد سريع مش على المدى الطويل. واحنا مع حضرتك يعني. الكابتن علي يحيى الناقد والمحلل الرياضي الكبير، بنشكر حضرتك على وجودك معانا، وبنتمنى لحضرتك كل التوفيق دائما ان شاء الله. كل سنه وحضرتك الوقت مع حضرتك بيعدي بسرعه. ربنا